رقم واحد هنا، واحد قدامي. Watch out! تربة. اوف، خلا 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 خلا، اسمع ليش بنش؟ والله يا احيا رقم واحد. ليش؟ Help! لما Watch out! Awesome. ناس ذراكم ناس. ليه تفنش؟ لو كلهم خلصوا خلصوا خلصوا، كفو. Help! والله ما انتبهت. ارتاحت؟ كيف رقم Awesome. شباب، عليكم على هذا ال fight. سعوديين قتلوني بالمدينة ورجعت قتلتهم بال revive مال ال school، ورجعوا قتلوني، بس نوب رجعت لهم وخذيت ثاره مربع. يا بعد روحي تابع الاخير. خلهم خلهم خلهم. طبعا، متابعينا الكرام، للمعلومة ترى هذولي اثنين بنات خليجيات واثنين اعتقد عراقيين خرفان وياهن على مود التقييم على ما اعتقد. فتابع الاخير وشوف السهلة يا حبيبي، شوف السهلة. قوى القوة، لا بارك الله بالضعيف. كفو، قتلته؟ Awesome. خله بوكس، خله بوكس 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 بوكس، خله. بس راجعون. بوكسات رقم واحد. خله بوكسات. والله. بلا ليه؟ رجعنا رقم اثنين. بلا بلا طليان. يسوون جاز يعني؟ بلا بسوي انجاز، اي انجاز، اي بلا انت. يلا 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 خرفان. وهنا رجعت سالي هي وخرفانها، هنا وقعتني، ما اعرف شلون. شاهد الفيديو وتحكم شلون وقعتني. تعالي في I'm بوكسات، تعال. recalling a teammate. رجعهم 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 رجعهم. رجعنا رجعنا. رجعهم بسرعة بسرعة، رجعهم بسرعة، رجعهم بسرعة، رجعهم بسرعة. وطبعا يا شباب، لا حد يقول لي دخل بالكرفان وكمبرت، لا حبيبي، التقييم عالي هم فوق، يعني بس اطلع برا انا راح اموتن. فشاد التكتيك وشاد اللعب يا حبيبي. قوة القوة، لا بارك الله بالضعيف. هنا رجعت سحلت البنات وخرفانهم مرة ثانية. عينك يا حبيبي عينك، شوف التكتيك وشوف اللعب شلون. Awesome. Marked a location. Awesome. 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 بلا بوتات، بلو لك بالنعال. بلشوني والله. بالنعال دقيتهم لك، والله والله بالنعال دول. وشباب طبعا هنا انا المسيطر وانا الماخذ كفر، وهم استهزئوا بي بالبداية، انا ما قصرت وياهم، بس الخطا الاول مني كنت انه ما فنشت، والخطا الثاني انه ما وخرت عن الرمانه ولا ذبيت على الخصم رمانه. شاهد الموت يا حبيبي وعلى راسي والله. شباب هنا الخطأ صار انه شفته قدام انبطح وما ذبيت له رمانه، فهو استغل الفرصة. وشق راسه برمانه وحبيبي، والله حرامات، game راح من الاول، بس يلا كفو GG 17 ما مقصر. والله عرفتها، والله العظيم عرفتها، ما لحقت اوخر.